بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا وَاتَّقُوا اللَّهَ ما شاء الله ما شاء الله يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج الله الله يبارك فيك ما شاء الله وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها سبحان الله ما شاء الله ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون الله أكبر ما شاء الله أحسنت اللهم زد فزد وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا
بارك الله فيك. أحسنت. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه. ما شاء الله. فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. الله الله. اللهم زد فزد. نعم. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. ما شاء الله. تبارك الله. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. الله أكبر. ما شاء الله. فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الله أكبر. سبحان الله. كأنه هو. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. ما شاء الله. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. الله الله أكبر. الله أكبر كبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. ما شاء الله. بارك الله فيك. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صلى الله عليه وسلم. بسم